يا الله، السلام عليكم اخواني، حياكم الله. اللهم صل على محمد وال محمد. اخوان، اليوم ان شاء الله جبنا لكم هاي الدكتورة ال MF 12، ماكو MF 012، MF 12 لحد 11 يلغي بعد الصفر. MF 12 دراجة دكتورة gamer الا بالكارتونه، مثل ما تلاحظون دراجة جامه سوداء دفن، دراجة ابيض صدفي، ورقة مزاد ان شاء الله، double switch، وشرط التايرات اريد بطل شاد زوج تاير ب100,000. هاي الدراجة شرط زوج تاير ب100,000، شديت لها كان التايرات مدرجات ومو حلوات، الله يشهد علي ب100,000. دراجة كارتونه. راح نفتر انا وياكم ونشوف هاي الدراجة ان شاء الله ما تقدر يعني تطلع لي عيب بيها. هاي الدراجة وباح هذا التاير، شوفوه، روح دور لي من عنده، شوفه بيش هذا التاير الامامي، هذا يجي اكبر من مال 010. هاي اللغد مالتها، هاي الصفحة اخوان، هاي اللايتات، هاي الدراجة. لاحظ حبيبي هذه الصفحة اللخ اليسرى، هذا نصور لاخواننا المحافظات اللي يريد ما يجي، يريد ما يجي، كل الهلا بيكم. هاي الجهة اليسرى دا لاحظ لك بيها، هاي الجهة اليسرى double احمر يجي، هذا الخلف مالها، هذا اللوي احمر، هذا التاير اللخ، هذا التاير اللخ. شرط مال وكالة ذني الزوج التاير، شرط مال وكالة. هاي بالعافية على تصير من نصيبه، قبل يروح يسحب استماره ويرقم، يعني ما باقي منا شهر 12 الترقيم. لا حد يجيني بعدين يقول لي اريد ترقيم، لا حد يقول لي، كل الياباني داخل على هالوضعيه، ترقيم ما لي علاقة بي، ابيع واقع حال. تروح تسحب استماره وان شاء الله ما تكلفك، واخواننا المرور ما يقصرون وياك، وتسحب قمرق، تسحب استماره وتروح تقمرق، والدراجه تصير بعد مالتك، بعد ما حد يحقك باي كلام باي شغله. فهاي الدراجة MF 12، رقم الشاصي هذا عمي يبدي 100، وان شاء الله تجي وتتفرج عليها. اذا مو احلى من الصور، اذا مو احلى من هذا الفيديو، الدراجة مرجوعه. باوع طبعا ما اريد ادنق لك جوه لان ماكينة يابسة، هي دراجة تصيح يابسة. اعطيني 012 وقف الستان مالتها، هاك يلا. هذا باعه، هذا واقف عندكم علم، يجي ثقيل ال cushion مالتها، هذا الله يشهد مالتها الاصلي، لا شاد لها double ولا كذا. هاك عمي باوع، لاحظ هسه راح اشغل لك اياها، شغلها، تعال شغلها شغلها. هاي الدراجة لاحظ حبيبي خرسه، شرط خرسه، راح انت تبدل الدهن بيدك، صار هسه بلادي تجي. هاي مثل ما تلاحظون طبق او ماكينة سوداء تجي على الوضعية. هاي الدراجة، هاي ال double اشارة، هاي اللايتات كلها مشتغله كهربائيات 100 من 100 انطيك اياها. هاي الدراجة باحه حبيبي، طبعا هاي الدشبول مشتغل، هاي بالليل هذا احمر، وماشية 17,380، ماشي حقيقة 17,380، double switch اخوان. ودراجه مثل ما تلاحظون دراجة جديدة كارتونه، وبالعافيه، وشايف مليون خير للي تصير من نصيب. اخوان ما اريد اطول عليكم، هاي الدراجة راح تنشر صورها وهذا الفيديو تمعن بيها، شوفها زين، لا تقول لي دز لي الفيديو، هذا فيديو قدامك. جماعة التيك توك، جماعة اليوتيوب، جماعة الصفحة مالتها الرئيسية دراجات عدي ابو عسل على الفيس، هذا رقمنا ال 82، تمعن بيها، شوف هالدراجه. وهذا لاخواننا المحافظات الاثير، غربية جنوبيه شمالية، موجود توصيل. عنوان ميتيه بغداد، حي الجهاد، حي الحسين، قرب الملعب الخماسي بادارة عدي ابو عسل. انتظروا الصور مالتها راح تنزل ورا الفيديو، وتمعن بيها وشوفها، وشايف عليها كل الخير اللي تصير من نصيب هاي ال MF 12 اللي دكتورة اللي قلنا بالكارتونه. وحياكم الله.